طبعا اليوم سوينا تحدي انا وبنت اختي، طلعنا نغير جو بس عندنا 6000 دينار. يعني حبينا انه نعرف هاي 6000 شنو نشتري بيها. المهم طلعنا، اول ما بلشنا اشترينا موطة ايس كريم، الوحدة ب1000 دينار، 2 ب2000. طبعا اكيد كيش طيبة بالفواكه. هاي بداية مشوارنا، ما بلشنا باللفات، كنا نبلش بالموضة. سهمكم العافية. من بعدها توجهنا لأبو اللفات، أخذنا لفات فلافل طبعا من جبار أبو الشربت. من بعدها رحنا للجزائر، رحنا لمحمود أبو الكرزات. طبعا باوعنا الكرزات شكلها مغري وطيب، بس بالأخير أخذنا حب شمسي ب2000 دينار. لحد الآن خلصت 6000، بس بنفس الوقت طلعنا وغيرنا جو وباوعنا على الكورنيش، وأيضا رحنا على شنشين مول، هواي مكانات حلوة غيرنا جو بيها. كانت.